السلام على الجميع. بونجور توس. اليوم غادي نتكلم على السيناريوهات لإنهاء الحجر الصحي، سيتادير لي سيناريو دو ديكونفينمون. أي سيناريو تيرتكز أولا على المعطيات العلمية اللي عندنا على طبيعة الفيروس، ثانيا على القدرة نتاع المستشفيات باش يستقبلوا ويداويو المرضى، ثالثا على الضرورة اللي عند الحكومات باش يحافظوا ويحميوا القدرة الشرائية نتاع المواطنين والاقتصاد. المشكل اللي عندنا اليوم هو هذه المعطيات العلمية ما كاملاش. العلماء عندهم عدة أسئلة. أولا، علاش الرجال تيموتوا أكثر من النساء؟ علاش في كوريا الجنوبية بعض الناس تصابوا براو وعاود تصابوا مرة ثانية؟ يعني ما طوروش واحد المناعة. ولهذا عدة سيناريوهات اليوم تيدرسوا في البلدان. الاوروبيين تيفكروا في واحد السيناريو نتاع ستوب اند جو، تيرفعوا الحجر الصحي، الناس تيخرجوا وتيراقبوا العدد نتاع المرضى اللي تيدخلوا الانعاش. منين داك العدد تيتجاوز 100 مثلا في الاسبوع تيعاود الناس يرجعوا للحجر الصحي. منين داك العدد تيولي اقل من 50 تيعاود يخرجوا الناس، وهكذا. الهدف هو الناس يتصابوا، الاغلبيه تصاب بالفيروس باش يطوروا واحد المناعه جماعيه. ولكن كما تبينا في كوريا الجنوبيه الاصابه لا تعني المناعه اوتوماتيكيا. السيناريو الثاني هو رفع الحجر الصحي حسب الفئات العمريه. مثلا الناس اللي اكبر سنا عندهم واحد المناعه اقل يبقاو في المنازل ديالهم، ولكن هذا السيناريو صعيب يتقبل لا على الناحيه الاجتماعيه او الثقافيه او الحقوقيه. كاين سيناريو اخر اللي تاخذ بعين الاعتبار البعد الجهوي، الجهات اللي اقل ضرر، اللي ما عندهمش بزاف نتاع العدد نتاع المرضى، هما اللي يخرجوا الاولى من الحجر الصحي. فما هو المعلوم في المغرب؟ اولا، وتنعاود ناكد عليها، لابد خصنا نحترموا الحجر الصحي حتى ل 20 ماي ونبقاو في المنازل ديالنا. هذا هو مقرات الحكومه. الحجر الصحي لحد الان عطى واحد النتائج ايجابيه باش نقلوا من انتشار نتاع الفيروس. مازال ما وصلناش لذاك المرحله باش العدد نتاع المصابين تيستقر، لو بلاطو. مازال ما وصلناش لذاك لو فامو كويفيسيون ار ايغال 1، ستادير كل واحد ما يمكن له يأدي غير شخص اخر. وبعد ان شاء الله نوصلوا ل 20 ماي بسلام، وداك الساعات غنشوفوا الحكومه اش تقرر. انا شخصيا، وهذا رأيي الشخصي وبالطبع طالب زعما مفتوح النقاش، تنظن بأن خصنا نبقاو في المنازل حتى من بعد رمضان، وداك الساعات يكون رفع الحجر الصحي من بعد رمضان، ولكن للجميع، ولكن بشروط. سي ان ديكونفينمون جينيراليزي سو كونديسيون. الشرط الأول هو لابد الجميع منين نخرجوا نلبسوا الكمامات لي ماسك باش نحافظوا على الصحة نتاع الآخر والصحة ديالنا. كون كانوا هاد لي ماسك يكونوا في ذاك الوقت يمكن لهم يتصبنوا احسن. ثانيا خصنا نحترموا ذاك الاجراءات والمسافات الوقائيه، نبقاو بعاد على الناس اللي يكون تهضروا معاهم، نغسلوا يدينا الى اخره. ثالثا خص يكون واحد التقويه نتاع الاجراءات الوقائيه في اماكن العمل، في الفضاءات العموميه. رابعا خص داك لي تيست يكونوا موجودين، يكونوا موجودين بكثره وباش نتيستيو الناس، وايضا نعملوا التتبع الرقمي ولكن بحمايه المعطيات الشخصيه. علاش هذا؟ حيت داك الساعات اللي ما يكونش واحد مريض تنعرفوا بداك التتبع الرقمي شكون هما الناس اللي كان باتصال معهم، يمكننا نعزلوا هاد الناس هادو باش ما يأذيوش الناس الاخرين. وخامسا بالطبع داك التجمعات الكبيره مازال ما يمكنلاش تكون مقبوله. وحنا خرجنا من هذا الحجر الصحي، خصنا نكونوا زعما مقتنعين بان ما يمكنناش نرجعوا للحالات العاديه ديالنا اللي كانت عندنا قبل. هذا ما عاد يكون ممكن حتى يكون التلقيح موجود، لو فاكسان، والخبراء تيقولوا عاد يجي في 2021. ولكن في نفس الوقت كاين تجارب كلينيكيه اللي مقيمه اليوم في عده بلدان، حتى في المغرب كاينه، اللي ان شاء الله عاد تمكن باش يكون ادويه اللي تتكون عندها مصلحه ضد الفيروس حتى في داك تكون الحالات الصعبه.
ولهذا أنا متفائل. تنظن بأن اللي بقينا صامدين، بقينا تناضلوا حنا كمغاربة بفضل البحث العلمي، بفضل التعاون الدولي، عاد يمكننا نخرجوا ان شاء الله من هذه الازمه، وعادي نسترجعوا الحياه ديالنا السابقه العاديه من هنا. ولكن هذا الشيء بالطبع يطلب بعض الوقت. فنتمنى لكم تبقاو بخير، صحه جيده، ونتمنى لكم رمضان مبارك مسبقا. السلام على الجميع، بونجور توس. اليوم غادي نتكلم على السيناريوهات لانهاء الحجر الصحي، سيتادير لي سيناريو دو ديكونفينمون. اي سيناريو تيرتكز اولا على المعطيات العلميه اللي عندنا على طبيعه الفيروس، ثانيا على القدره نتاع المستشفيات باش يستقبلوا ويداويو المرضى، ثالثا على الضروره اللي عند الحكومات باش يحافظوا ويحميوا القدره الشرائيه نتاع المواطنين والاقتصاد. المشكل اللي عندنا اليوم هو هذه المعطيات العلميه ما كاملاش. العلماء عندهم عده اسئله. اولا، علاش الرجال تيموتوا اكثر من النساء؟ علاش في كوريا الجنوبيه بعض الناس تصابوا براو وعاود تصابوا مره ثانيه؟ يعني ما طوروش واحد المناعه. ولهذا عده سيناريوهات اليوم تيدرسوا في البلدان. الاوروبيين تيفكروا في واحد السيناريو نتاع ستوب اند جو، تيرفعوا الحجر الصحي، الناس تيخرجوا وتيراقبوا العدد نتاع المرضى اللي تيدخلوا للانعاش. منين داك العدد تيتجاوز 100 مثلا في الاسبوع، تيعاود الناس يرجعوا للحجر الصحي. منين داك العدد تيولي اقل من 50 تيعاود يخرجوا الناس، وهكذا. الهدف هو الناس يتصابوا، الاغلبيه تصاب بالفيروس باش يطوروا واحد المناعه جماعيه. ولكن كما تبينا في كوريا الجنوبيه، الاصابه لا تعني المناعه اوتوماتيكيا. السيناريو الثاني هو رفع الحجر الصحي حسب الفئات العمريه. مثلا الناس اللي اكبر سنا عندهم واحد المناعه اقل، يبقاو في المنازل ديالهم. ولكن هذا السيناريو صعيب يتقبل، لا على الناحيه الاجتماعيه او الثقافيه او الحقوقيه. كاين سيناريو اخر اللي تياخذ بعين الاعتبار البعد الجهوي. الجهات اللي اقل ضرر، اللي ما عندهمش بزاف نتاع العدد نتاع المرضى، هما اللي يخرجوا الاولى من الحجر الصحي. فما هو المعلوم في المغرب؟ اولا، وتنعاود ناكد عليها، لابد خصنا نحترموا الحجر الصحي حتى 20 ماي ونبقاو في المنازل ديالنا. هذا هو مقرات الحكومه. الحجر الصحي لحد الان عطى واحد النتائج ايجابيه باش نقلوا من انتشار نتاع الفيروس. مازال ما وصلناش لتاك المرحله باش العدد نتاع المصابين تيستقر، لو بلاطو. مازال ما وصلناش لتاك لو فامو كويفيسيون ار ايغال 1، ستادير كل واحد ما يمكن له يأدي غير شخص اخر. وبعد ان شاء الله نوصلوا ل 20 ماي بسلام، وداك الساعات غنشوفوا الحكومه اش تقرر. انا شخصيا، وهذا رايي الشخصي وبالطبع طالب زعما كمفتوح النقاش، تنظن بان خصنا نبقاو في المنازل حتى من بعد رمضان، وداك الساعات يكون رفع الحجر الصحي من بعد رمضان، ولكن للجميع، ولكن بشروط. سي ان ديكونفينمون جينيراليزي سو كونديسيون. الشرط الاول هو لابد الجميع منين نخرجوا نلبسوا الكمامات لي ماسك باش نحافظوا على الصحه نتاع الاخر والصحه ديالنا. كون كانوا هاد لي ماسك يكونوا في ذاك الوقت يمكن لهم يتصبنوا احسن. ثانيا، خصنا نحترموا داك الاجراءات والمسافات الوقائيه، نبقاو بعاد على الناس اللي يكون تهضروا معاهم، نغسلوا يدينا الى اخره. ثالثا، خص يكون واحد التقويه نتاع الاجراءات الوقائيه في اماكن العمل، في الفضاءات العموميه. رابعا، خص داك لي تيست يكونوا موجودين، يكونوا موجودين بكثره وباش نتيستيو الناس، وايضا نعملوا التتبع الرقمي ولكن بحمايه المعطيات الشخصيه. علاش هذا؟ حيت داك الساعات اللي ما يكونش واحد مريض تنعرفوا بداك التتبع الرقمي شكون هما الناس اللي كان باتصال معهم، يمكننا نعزلوا هاد الناس هادو باش ما يأذيوش الناس الاخرين. وخامسا، بالطبع داك التجمعات الكبيره مازال ما يمكنلاش تكون مقبوله. وحنا خرجنا من هذا الحجر الصحي،
خصنا نكونوا زعما مقتنعين بان ما يمكنناش نرجعوا للحالات العاديه ديالنا اللي كانت عندنا قبل. هذا ما عاد يكون ممكن حتى يكون التلقيح موجود، لو فاكسان، والخبراء تيقولوا غادي يجي في 2021. ولكن في نفس الوقت كاين تجارب كلينيكيه اللي مقيمه اليوم في عده بلدان، حتى في المغرب كاينه، اللي ان شاء الله حتمكن باش يكون ادويه اللي تتكون عندها مصلحه ضد الفيروس حتى في داك تكون الحالات الصعبه. ولهذا انا متفائل. تنظن بان اللي بقينا صامدين، بقينا تناضلوا حنا كمغاربه بفضل البحث العلمي، بفضل التعاون الدولي، عادي يمكننا نخرجوا ان شاء الله من هذه الازمه، وعادي نسترجعوا الحياه ديالنا السابقه العاديه من هنا. ولكن هذا الشيء بالطبع يطلب بعض الوقت. فنتمنى لكم تبقاو بخير، صحه جيده، ونتمنى لكم رمضان مبارك مسبقا.